سجن ومحدش عايز يتسجن، بس ما بنخافش من السجن، وما عندناش مانع ابدا نتسجن في سبيل اننا نحقق احلامنا. فما تقلقوش على احمد كويس وزي الفل، كنت عنده من 3 اسابيع. والحريه المهنور والحريه لكل الشباب زمايلنا اللي بيدفعوا ثمن غباء السلطه اللي قدرت بعد 25 يناير تنتزع الامل من قلوب المصريين، ونفس الغباء بتاع السلطه اللي قدر بعد 30/6 ينتزع الامل من قلوب الناس اللي انتوا دلوقتي بتحيوه وبترجعوه مره ثانيه. ده نائب وزير الشباب ومنحاز لحمدين صباح. الحقيقه زي حاله مش عايز اقول بس كلام يزعل حد، بس حاسس كده ان هم عايشين حاله مش مستوعبين هم بيعملوا ايه. خالد تليمه استقال من وزاره الشباب من 3 شهور، وما كانش ليا وفقا للاخلاق اللي اتعلمناها من ثوره يناير والقيم الديمقراطيه اللي اتعلمناها واللي بندافع عنها، ان اكون موجود نائب لوزير الشباب وادعم مرشح بعينه، على عكس مسؤولين في السلطه الانتقاليه اعلنوا في السر والعلن وبيشتغلوا في السر والعلن لصالح المرشح المنافس دون اي اعتبار للقيم الاخلاقيه والقيم الديمقراطيه اللي احنا بنتكلم عنها. دي الرساله الاولى. الرساله الثانيه، انتوا سامعيني معايا يعني؟ الرساله الثانيه يا شباب الرسالة الثانية، المصريين مش مستنيين رئيس يصحيهم من الفجر أو من الساعة 5.